قناة إسرائيلية تحاور حركة طالبان. الدنيا قامت ولم تقعد على الحركة الإسلامية بأفغانستان. التوضيح جاء على وجه السرعة. المتحدث باسم طالبان لم يكن يعرف هوية وسيلة المراسل، لكن موقفا واضحا من الحركة لم يصدر بشأن إسرائيل. تل أبيب أيضا التزمت الصمت ولم تعلن أي موقف من عودة سيطرة طالبان على أفغانستان، إلا أن هذا لم يكن منطلق الجدل ولا نهايته حول علاقة إسرائيل بطالبان. الحكاية أقدم من هذا بأكثر من 3000 عام، وتحديدا من نبوات ومزاعم يهودية في الأسفار القديمة تشترط لعودة المسيح إلى الأرض اجتماع القبائل الإسرائيلية العشر التي شملها شتات السبي البابلي لتحقيق مبدأ العلياء أو صعود قبائل بني إسرائيل إلى القدس وعليائهم على قمة العالم. الأمر لا ينتهي هنا في الكتب اليهودية المقدسة، فمن أصل 10 قبائل دخلت التيه والشتات قبل آلاف السنين. لم يتبقى إلا قبيلتين تشكلان اليهود المعاصرين، هما بنيامين ويهوذا. والمفاجأة التي لم يدخرها اليهود للعالم حسب معتقداتهم أن أحد القبائل ال8 المتبقية هي البشتون. ولمن لا يعلم من هم البشتون فإليك المفاجأة. البشتون هي أصول مقاتل طالبان الحركة الإسلامية المتشددة التي عاد نجمها للسطوع مع سيطرتها على أفغانستان مجددا. فهل حقا ينحدر مقاتل طالبان من أصول يهودية وينتسبون لأحد قبائل بني إسرائيل التائهة؟ طالبان وقبائل اليهود. قصة القرب مع طالبان بدأت بحسب معتقدات اليهود مع احتلال الأشوريون مملكة إسرائيل قبل حوالي 2730 سنة، ما أدى إلى شتات 10 قبائل لبني إسرائيل بحسب كتبهم المقدسة. واليوم لم يبق من القبائل إلا قبيلتي بنيامين ويهوذا، بحيث يؤكد المؤرخون اليهود استنادا لكتب العهد القديم أن من هاتين القبيلتين ينحدر الشعب اليهودي المعاصر. فيما يبقى البحث عن القبائل ال10 المفقودة مستمرا. البحث أيضا عنهم يستند إلى الكتاب المقدس الذي يشير إلى أن الأشوريين وطنوا القبائل المفقودة في جوزان، وهي إحدى أسماء النهر الرئيسي في أفغانستان أموداريا. ومنذ انتحار حركة طالبان أمام الولايات المتحدة قبل 20 عاما وحتى اليوم مع عودة الحركة مجددا للسلطة في أفغانستان، لم تتوقف منظمات يهودية ورجال دين عن ترويج دلائل عبر وسائل الإعلام تزعم أن اليهود المعاصرين وطالبان ليسوا إلا أبناء عمومة ومن دم واحد. بالاستناد إلى دراسات في الأنثروبولوجيا ذهبت إلى أن القبائل اليهودية المشتتة انتشرت في منطقة حول شمال العراق وأفغانستان حاليا، إضافة لدلائل تاريخية مثيرة للجدل تقول إن قبيلة البشتون الممتدة من باكستان إلى أفغانستان والهند هي من القبائل الإسرائيلية العشر التي شملها الشتات قديما مع السبي البابلي، وينتمون إلى بني إسرائيل من فرع أحد أبناء النبي يوسف، وقد سكنوا جبال أفغانستان هربا من الأشوريين. حتى كتابات العصور الوسطى للمؤرخين اليهود تتحدث عن الأصول الإسرائيلية لقبيلة البشتون، مع إرجاع أصول العائلة المالكة السابقة في أفغانستان إلى سلالة الملك شاول من قبيلة بنيامين لبني إسرائيل. دلائل أصحاب نظرية صلة الدم اليهودية مع طالبان تتحدث أيضا عن أن نحو 25 مليون شخص هم أفراد قبيلة البشتون، جميعهم يشاركون اليهود الحاليين عادات وتقاليد وحتى أسماء العبرانيين الأوائل، وبينها وجود تجمع شهير لدى قبيلة البشتون باسم يوسفزي أي أبناء يوسف، وأفريدي الذي يعتقد البعض أنهم من فرع نجل أفراي أحد أبناء النبي يوسف. كما تتجلى الثقافة العبرية في أسماء المدن الأفغانية مثل قندهار التي يزعم اليهود أنها مشابهة للتعبير العبري الجبل. أما شبه التقاليد والعادات والممارسات يتلخص بحسب معتقدات اليهود أنهم قبيلة البشتون يعيشون وفقا لقانون يسمى البشتونوالي، الشبيه إلى حد كبير بقانون الفسيفساء أو شريعة النبي موسى. ومن بين أشهر الممارسات المشتركة إضاءة الشموع في يوم السبت، والامتناع عن تناول أطعمة معينة، واستخدام المظلة أثناء حفل الزفاف، وبعض أوجه التشابه في الملابس، مع عدم أكل لحم الجمال المحرم يهوديا
رغم عدم تحريمه في الإسلام. كما تذهب الادعاءات إلى أن عادات البشتون نسخت من العادات اليهودية المرتبطة بالختان في اليوم الثامن وزواج الأخ بأرملة أخيه. ومن الشهادات التي يستحضرها اليهود أصحاب نظرية صلة الدم مع طالبان كتاب تاريخ الأفغان في 1858 للكاتب جوزيف بيير فراير، الذي تضمن أن حاكم إيران نادر شاه عندما وصل بغزوه حتى بيشاور وجد مع الحكام كتابا مقدسا مكتوبا بالعبرية وأشياء مستخدمة في الطقوس العبرية. الصحف الأمريكية والإسرائيلية دخلت على خط هذه العلاقة منذ سنين لتضمن استقصاءات ميدانية التواصل مع المئات من أفراد قبيلة البشتون، وقد أجابوا جميعهم أن أجدادهم أخبروهم أن قبيلتهم من أبناء إسرائيل. ما حدا ببعض حاخامات إسرائيل لإطلاق حملات لدعم أفراد قبيلة البشتون وتجنيد مجموعة من كبار السن اليهود المتدينين للتواصل مع أفراد القبيلة وتوعيتهم بأصولهم الحقيقية وأهمية إعادة التواصل مع الشعب اليهودي، حتى وصل الأمر لإنشاء مجموعة على الفيسبوك لتسهيل هذا التواصل. في المقلب الآخر يكذب مؤرخون وعلماء أنثروبولوجيا الادعاءات اليهودية بتصنيف عشائر البشتون كمجموعة عرقية تقطن بجنوب وشرق أفغانستان وبمناطق الشمال الغربي الحدودية والمناطق الفيدرالية المدارة قبليا وإقليم بلوشستان بغرب باكستان، وتعرف بتسميات مختلفة مثل البشتو بالفارسية والبشتون أو بختون أو بتان أو أفغان باللغة الأردية، وهم أحفاد سكيثيين، الشعب المتنقل المنحدر من أصول إيرانية هاجر من وسط آسيا إلى جنوب روسيا في القرنين السابع والثامن قبل الميلاد. كما تقول بعض الدراسات إن أفغانستان البلد الأم لقبائل البشتون، حيث يشكل البشتون أكثر من 62% من التركيبة السكانية، أي ما يعادل أكثر من 25 مليون نسمة، فضلا عن أن الباشتو اللغة الرسمية. ويصنف علماء اللسانيات لغتهم ضمن منظومة لسانيات شرق إيران باعتبار البشتون، كما أن الزعامة في أفغانستان يجب أن تكون للبشتون بموجب العرف السائد. أين DNA؟ رغم كل المزاعم والادعاءات اليهودية التاريخية والدينية، ما زال الحديث يفتقر لأي دليل علمي قاطع على هذه الادعاءات. ومع معرفة أصحاب نظرية القرب بين طالبان واليهود أن فحص الحمض النووي DNA هو الوحيد القادر على كشف الارتباط الجيني وتحديد المنطقة التي نشأ منها البشتون في العالم، جمع باحث هندي يدعى شهناز بالفعل عينات دم من أفراد قبيلة البشتون الذين يعيشون في ماليهاباد في شمال الهند، وتوجه بها إلى إسرائيل لدراستها. لكن أي نتائج لم تعلن حول هذه الدراسة، ما أثار الجدل حول أن الإثباتات التاريخية والدينية على أن البشتون قبيلة إسرائيلية مفقودة أدلة ظرفية ومتناقضة ولن تصمد أمام تحليل DNA. ليؤكد باحثون أن الإصرار الإسرائيلي على ادعاء انتماء البشتون إلى القبائل الإسرائيلية المفقودة ما هو إلا توجه سياسي ضمن الأفكار الصهيونية الباحثة عن دليل على مبدأ العلياء الذي يجمع قبائل بني إسرائيل في القدس، وبالتالي تبرير الهجرة إلى فلسطين على أنها أرض تاريخية لإسرائيل.